السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. ان شاء الله تكونوا كامل هانيين ومرتاحين وبصحه جيده يا رب. اليوم هذا الفيديو ان شاء الله جيت نشارككم به فيديو خاص وعزيز على قلبي باسكو اليوم صادفت الوالده تاعي اللي هي القدوه تاعي في هذا المجال، لانها اولا باحثه في مجال الطب البديل وعندها خبره طويله، دعمتني في مسيرتي المهنيه والدراسيه من اول يوم يعني اللي دخلت في هذا المجال، وكذلك دعمتني بزاف باش فتحت هذه القناه. وجل الفيديوهات اللي راكم تشوفوا فيها هي اللي راهي تعاوني فيهم وتدعمني. ربي يخليها لنا ان شاء الله، يحفظ لها العافيه تاعها ويخليها تشفق راسنا. الان ان شاء الله حبت الوالده تاعي تقدم لكم وصفه رائعه كان ديرها لنا ملي كنا صغار، يعني منذ الصغر حتى الان كرانا كبار، خاصه بالجهاز التنفسي وضد السعال. رائعه جدا. تفضلي ماما نديرهم الوصفه. السلام عليكم. اليوم نديرلكم وصفتين خاصين بالسعال ومفيدين جدا. يا الامهات ديروهم لولادكم اللي عندهم برونشيت، اللي عندهم ديروهم لولادكم وكونوا متهنيين. اولا نديو كسرونه نحطوا فيها 3 إلى 4 كيسان تاع الماء، نزيدوا لهم مغرفه صغيره نتاع الكمون، مغرفه صغيره نتاع القصوص، مغرفه صغيره نتاع السانوج، مغرفه صغيره تاع القرفه، زيدوا لهم ملعقه صغيره نتاع الزنجبيل، شويه تاع حبه الحلاوه ولا اليانسون، شويه زعتر، شويه خزامه، و3 ولا 4 حبيبات نتاع القرنفل. نحطوهم فوق النار يغليو مده 10 دقائق، ثم نصفوهم، نزيدوا لهم شويه نتاع سكر نبات ولا سكر قندلي، هكذاك 4 مغارف، هذا ما كان 4 مغارف تاع الماكله. نرجعوهم للنار ونخليوهم يغليو حتى يصبحوا سيرو. نعطيو للمريض على الريق ملعقه وفي المساء، وهذه الخلطه هذا السيرو هذا يحفظ مده شهر. عندي ثان سيرو واحد اخر كنت نديره لهم، تدير 4 إلى 5 كيسان تاع الماء، نحطو فيه حبه قارص نقطعوها على زوج، زيدي لها كمشه تاع القرنفل، زيدوا لها 4 معالق نتاع سكر قندلي وخليهم يغليو حتى يوليو سيرو. صفوهم. هذه هي، ونحط نحفظهم في العلب كيما هذه هي ورطيو لهم على الريق، ملعقه على الريق الصباح وملعقه في المساء. وهاد الوصفات هادو ناجحين 100%. رائعه. كنت نديرهم لولادي والله الحمد لله يعني يرتاحوا لاباس عليهم. وما كاش كيما الطبيعه ما كاش كيما الطبيعه. المهم لازم نرجعوا للطبيعه. طب سنة الرسول كذلك، والمداومه لازم يداوموا عليها فقط. هذه هي لازم يداوموا، خصوصا في هذه المرحله اللي رانا فيها، سوقت المرحله اللي انا فيها والظروف اللي انا فيها. واش نقول لكم في الاخر؟ نقول لكم علينا على التكاتف وعلى التكافل، ما ننساوش الفقير والمحتاج. واش نقول؟ اللهم ارفع هذا البلاء، اللهم احمي الجزائر والدول الاسلاميه والعربيه وسائر بلدان العالم. يا البنات شعارنا نقولوه ونعاودوه، شعارنا اقعد في دارك تحمي نفسك وتحمي احبائك. يعطيك الصحة ماما. ان شاء الله يا ربي فقط تعجبهم لا فيديو ويبارطاجيو هاد الوصفتين الماكسيموم. في الاخير ما عليا غير نقول لكم كيما دائما ديروا جيم وابوني للقناه وفعلوا جرس التنبيهات، هكذا يلحقكم كل جديد. يا رب ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفتين شاركت الوالده معكم هذه الوصفتين كي شافت الظروف اللي رانا نمر بها. يا ربي فقط يفوتوا علينا بردا وسلاما. فقط كثروا لي لايك ولا لي جيم، وما تنسوش حطوا لي الكومنتات والتعليقات تاعكم. اي سؤال اي استفسار على الوصفه رانا موجودين. فقط بارطاجيو الماكسيموم، حابه تلحق لكل الناس.
ان شاء الله ربي يعافينا. وما تنساوش الشعار تاعنا اللي دائما هاشتاغ اقعد في دارك. في امان الله.